ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. طبعا كلنا سمعنا اليومين دول عن فطاير البيضة التركي اللي هي عاملة قلق. تعالوا النهارده اقول لكم ازاي هنحضرها بطريقة بسيطة وسهلة، وبجد يا جماعة يعني هي طعمها حلو وهش جدا. بس يعني هنعملها بحاجة كده بسيطة خالص، مش محتاجة خالص الارقام الخزعبلية اللي احنا بنسمعها عنها. بصوا بقى بتطلع طرية ازاي وبتطلع هشة، وكل طبعا ما انتوا بتحطوا الحشوات والاجبان كل ما بتطلع احلى واحلى. العجينة عايزة اقول لكم ان هي ما فيهاش غلطة، هشة جدا زي ما انتوا شايفين وطرية، وبجد طعمها رهيب. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. اول حاجة عندي في بول العجان كوباية ونص حليب دافي، معلقة كبيرة من الخميرة، معلقتين كبار من السكر، 4 كوبايات من الدقيق، وهنزل عليهم كمان رشة ملح، وهبدأ انزلهم في العجان واعجنهم كويس قوي لغاية ما يبدأوا يتلموا معايا. اول ما يبدأ تتلم العجينة بتاعتي هنزل عليها ربع كوباية من الزيت، وهكمل عجن بقى من 6 ل7 دقايق لغاية ما الزيت العجينة تتشرب كل الزيت اللي موجود، وتبقى معايا عجينة زي ما انتوا شايفين كده مطاطية ناعمة بطريقة مش طبيعية. كل ما كانت ناعمة كده كل ما كانت تبقى هشة بطريقة غير طبيعية. لميتها بقى كده وحطها في بولة او في اي طبق، وهسيبها هغطيها ببلاستيك راب وهسيبها بقى تخمر من ساعة لساعة ونص. بعد ما خمرت بقى والحجم الضعف بتاعها هبدأ بقى افرغها من العجين من الهواء، وبعد كده بقى هنبدأ نقسمها. انا قسمتها على 8 ترغفة او 8 فطاير، كل فطيرة حوالي 130 جرام. هسيبهم بقى يخمروا كمان من 10 ل11 دقيقة، واول ما حجمهم يتضاعف زي ما انتوا شايفين كده رشة دقيق بقى من فوق ومن تحت، وهبدأ افرد العجينة بتاعتي بمنتهى البساطة زي ما انتوا شايفين كده لغاية ما تتفرد معايا السمك اللي انتوا عايزينه. انا بحبها تبقى رقيقة كده عشان تبقى بجد زي الفطاير اللي بناكلها من بره. بعد كده بقى هنا تحطوا الحشوات اللي انتوا عايزينها بقى. انا حطيت لحمه مفرومه ميكس اجبان، ممكن تحطوا كمان بسطرمه وجبنه موتزاريلا، او كمان ممكن تحطوا سبانخ وجبنه موتزاريلا. بصوا الحشوات اللي انتوا بتحبوها تقدروا تضيفوها، كمان ممكن تعملوا جبنه كريم وميكس جبن تطلع برضو خطيره. هبدأ بقى اقفلها زي ما انتوا شايفين كده وارفعها على الصينيه. الصينيه تكون متبطنه بزيت ودقيق زي ما انا مبطناها، او عليها ورق زبده المتوفر تقدروا تعملوه. بعد كده لقيت الاسهل بقى ان انا احط الفطيره او العجينه بتاعتي على الصينيه، وبعد كده احشيها واقفلها على الصينيه. بتبقى اسهل بكتير من احنا نحشيها بره ونشيلها نحطها في الصينيه، بتبقى ممكن تتبهدل معانا. عملت سبانخ وميكس جبن، وعملت ميكس جبن مع ببروني وبقدونس، حشوه كده يعني الموجود عندنا في التلاجة نقدر ننزله ونحشيه. تطلع حلوة قوي يا جماعة، وبتطلع خفيفة كده وهشة. بعد ما قفلتهم وكملت الكمية بتاعتي كلها، هحط بقى من على الوش جبنة موتزاريلا، وهكون محضرة صفار بيضة عليه معلقة كبيرة من الحليب، وهبدأ بقى كده ادهن وش الفطاير زي ما انتوا شايفين كده. في الوقت ده هكون بسخن الفرن على درجة حرارة 180. مجرد ما خلاص ما بندهنها والفرن يكون سخن بندخلها على طول، مش بنسيبها تخمر تاني. بندخلها الفرن على درجة حرارة 180، بياخدوا من 12 ل 13 دقيقة، ياخدوا وش من تحت ومن فوق زي ما انتوا شايفين كده. بنبدأ بقى نطلعها وكلوها وهي لسه طالعة من الفرن يا جماعة. طعمها بيبقى غير خالص لما بتبرد، لما هي بتكون طالعة كده والجبن سايحة فيها بتبقى خطيرة. عايزة اقول لكم ما شاء الله من 4 كوبايات دي عملنا كمية حلوة قوي، سهلة بسيطة حرفيا مش هتاخد منكم وقت. هنا بقى عملنا ميكس جبن مع جبنة كريمي مع ممكن ما تحطوا شرايح سلامي شرايح فرانكفورت زي ما انتوا عايزين تقدروا تحطوا. بصوا بقى الجمال قد ايه العجينة طرية يا جماعة بطريقة مش طبيعية. العجينة بسيطة خالص، بس بجد عشان احنا عجناها كويس وحطينا الزيت في النهاية مديني بقى القوام الناعم اللي انتوا شايفينه ده. بصوا بقى خطيرة يا جماعة بجد، جربوها هتعجبكم جدا. وكلوها اول ما تطلع من هي سخنة كده، اول ما تطلع من الفرن ابدأوا كلوها، بجد رهيبة. هتلاقوا بقى الجبن كده بتسيح، لازم تجربوها ان شاء الله هتعجبكم.